بيكم ماكمش تشوفوا، عميتو. نحل commentaire تاعكم نصيب غير جده جده. راني 45 سنة، وش بيكم حبيتو تخرجوني من عقلي؟ جده راهي كبيرة عليا واحد 60 سنه، مازال ما نلحقهاش كاع، راني بايره معليش.